بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا صلى الله عليه وسلم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا صلى الله عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. صلى الله عليه وسلم. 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 اللهم أجرنا من النار. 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 أستغفر الله. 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 سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم وبحمده. أستغفر الله. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم وبحمده. أستغفر الله. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم وبحمده. أستغفر الله. ربي اغفر لي. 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 اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني واهدني وارزقني. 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 حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه
حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه سمع الله لمن حمده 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 ربنا لك الحمد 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 سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه سبحان ربي العظيم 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 سبحان ربي الأعلى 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 سبحان ربي الأعلى